كيفك فاضل؟ والله الحمد لله. وين ستك؟ تكي ناديكم اياها. لك يا 100,000 أهلا وسهلا في منوري. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. قوام تعال يلا روحي دكي بلايتك وامشي معنا، يلا يلا. لوين؟ بدنا اياكي تروحي معنا لعند ام جمال، لانه بدنا نخطب لفارس عقبال عند فاضل. لا يا ستي، ما راح تروح معكم القرنة. شكري فوت لجوا. انتوا اللي فوتي لجوا. إيه العمى بقلبكم على هالوقاحة، جايين عم تدقوا باب بيتنا مشان تاخذوا امي تخطب لهذا الفصعون فارس؟ لك حلوا عنا ها؟ أول باشتان أنا ابني فارس ماله فصعون. ثاني باشتان نحن جايين ناخذ امك لانه عاملين قيمة للقرابة يلي بيناتنا، بعدين عيب تحكي مع هالحكي، عيب. أنا قد امك. اختي حلوا عنا، وإذا مشان القرابة نحن بريئين منكم ليوم الدين، لك حلوا عنا بقى. لك لك عيب يا شكري، عيب عيب تحكي معنا هيك، نحن حريم. ليش أنا شو كاسر إيدي غير إنكم حريم؟ والله والله لو ما كنتوا حريم لحتى كنت تصرفت معكم غير هيك. ماشي يا شكري ماشي. لك شبك شبك جنيت، ليش هيك عملت؟ هيك نكاية ولك تفوق عليك، أنا هيك ربيتك. روح يا شكري، روح روح بوشي. شو أعمل فيه يا ربي؟ شو أعمل فيه؟ اغضب عليه، اغضب عليه. لا روح يا شكري، الله يغضب. لا خلص مرت عمي، خلص خلص، تعالي تعالي.